كيفك أنكيتا؟ ستي انتي ليش اجيتي؟ انتي شو عم تعملي بهذا المكان بنتي؟ أنا دورت عليكي كتير بس ما قدرت لاقيكي أبداً. كيف لقيتيني؟ بصراحة أنا ما كان بدي إياكي تعرفي وين أنا عايشة. ليش أنكيتا؟ ليش عم تعملي هيك؟ أنكيتا أنتي عندك عيلة كبيرة وهي بتحبك كتير، نحن كتير منحبك. أنا ما بقدر أقلك قديش دورنا عليكي وهلأ أنا لقيتك. لازم ترجعي معي.